بسم الله والحمد لله وصلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله. وش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين، وان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم في صحة جيدة. اليوم جبت لكم وصفة علاجية، يعني ولفتكم خطرة على خطرة نحط لكم وصفة علاجية، ودائما نحب نحط الوصفات اللي نجربهم انا شخصيا. في المرة السابقة في الفيديو السابق في الروتين كنت حطيت لكم وصفة تاع السعال، يعني وصفة مجربة تاع السعال اللي هي الوصفة تاع الثوم، وهذيك الوصفة انا مجربتها يعني لولادي. اليوم ايضا جبت لكم وصفة تاع السعال، خاصة السعال هذاك اللي بالنخمة. وان شاء الله البنات انا هذه الوصفة جربتها شخصيا يعني، والنتائج تاعها مذهلة. نتمنى تتبعوا الفيديو للاخير، نتمنى تجربوها، نتمنى اللي ما اشتركتش في القناة تشترك في القناة، تفعل زر الجرس باش يلحقها كل جديد. وما تنسوش دائما وابدا نصلوا على نبينا محمد. اول حاجه البنات، هذا الوصفه لازم تديريها في الليل، في الليل. ثانيا لازم تتقيدي بالمقادير. وهذا الوصفه كما راكم تشوفوا نحتاج فيها القرنفل تعرفوا باللي مفيد بزاف للصحه ومفيد للجهاز التنفسي. تبعوا معايا الطريقه. انا عندي هنايا القرنفل، وعندي زيت زيتون غني عن التعريف، وامهاتنا بكري يعني كبرونا بزيت زيتون، خاصه في هذه الامراض كالسعال وكامل ولا الانفلونزا ولا. تبعوا معايا. انا الاول حاجه واش راح نحتاج هذا القرنفل، وراح نحتاج كميه من زيت زيتون. هذه الوصفه البنات لازم ديريها صباح، يعني ديريها بكري وخليها مع العشيه في الليل، ديريها لولادك ان شاء الله ربي تلقاو عليها نتيجه. تبعوا معايا. عندي هنا كاس تاع شاي، راح ندير نص. ولازم البنات لازم زيت زيتون يعني تاع الصح، لانه زيت زيتون عنده منافع كبيره. عندي هنا كميه تاع زيت زيتون حوالي ربع تاع كاس شاي كما راكم تشوفوا. هنا راح ناخذ 7 حبات تاع قرنفل البنات، 7 حبات تاع قرنفل لازم. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7. وللامانه هذه الوصفه كانت عطاتها لي وحده في الشبكات الاجتماعيه وانا جربتها، يعني كي لقيت نتيجتها حبيت نجربها معكم. للامانه حنحط هذا القرنفل تاعي هنا في زيت زيتون، وراح نخليه الا تقدري تخليه يبات، وغدوه منك نهار كامل، وفي الليل ديريه للمريض يعني لوليدك المريض. تقدري ديريه صباح بكري وديريه له في الليل. كيفاش الطريقه؟ كيفاش الاستعمال؟ اول حاجه روحي دفيه، ما تخليش حتى يسخن كامل، دفيه فقط. زيت زيتون على بالك البنات يسخن يعني بسرعه، يعني ثم يسخن. دفيه، بعدها حكمي مسحي لوليدك، يعني بعد ما تدفيه عفوا، يعني بعد ما تدفيه دهني الصدر تاع الابن تاعك كامل، يعني صدرو ظهره لازم دائما الظهر. وهذا لازم يكون في الليل، يعني كي يكونوا كامل رقدتو وغلقتوا التواقي تاعكم وغلقتوا البيبان، ديري له في صدره ودهنيه في صدره وفي ظهره ودفيه مليح، يعني لازم تغطيه لانه زيت زيتون ما لازمش يتوشيه الريح. وخلي وليدك صدقيني نتيجه مذهله، انا جربتها وديجا في هذه اللحظات اني جربتها والله يا البنات غير نتيجه رائعه، والنتيجه تشوفيها تمتم يعني ما راحش تبطالك. وكاين حاجه واحده اخرى، الا شتي انه السعله راها شديده بالبزاف يعني بالنخامي، كي نفس هذا الزيت زيتون كي تدهنيه حكمي شويه زي هذه الوصفه تاع يعني تاع والدي تاع بكري، كانوا هاد الناس كامل الناس زمان يستعملوا هذه الوصفه تاع زيت زيتون مع السكر. حكمي شويه تاع زيت زيتون، خلطي معها شويه سكر غلاس وكليه شويه، وكليه حوالي ملعقه هكاك وخليه يرقد. على بالك البنات الصباح باري من السعله، صدقيني البنات نتمنى تجربوها، سورتو اللي عندكم دراري صغار. حتى شوفوا البنات هذه تفيدكم حتى ل8 سنين، جربوها وردوا لي، وحتى تقدري الكبير وديريها له ان شاء الله يا ربي. كل مريض يا ربي يشفيه ان شاء الله. خلوا لي دعواتكم الجميله البنات، ونحاول دائما نجيب لكم وصفات مجربه. شكرا لكم كل اللي راكم تتواصلوا معايا، وكل البنات اللي راكم تدعموني وراكم تتابعوني، شكرا من اعماق قلبي. اخيرا وليس اخرا صلوا على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.